مرحبا مرحبا واهلا وسهلا فيكم اصدقائي من جديد ببرنامجكم افشات طبيه. معكم انا دكتور صيدلاني زهير الاسود. يا اهلا فيكم. احنا وقعنا مع هواه ولا ايه؟ مش بروفيشنال شكله كده. السبب بأول سيجارة أو شيشة أو سيجارة إلكترونية غالبا هو التمرد. بالبدايات ما بتكون مريحة وبتحس بخنقة ودوخة لما تدخنها لأول مرة، فلازم يكون في دافع قوي. غالبا هو التمرد على المجتمع، حب التجربة، إحساس أنك صرت كبير لا تبهر حدا مثلا، أو لا تشبع شعور جواك. هلأ هو بينشبع ولكن بعدها بتدمن، والقصة دائما بتبلش من لما يجي صاحبك ويقول لك جرب. خد جرب وشوف، هيعجبك قوي. جرب يوضع سره في اضعف خلقه. بيقول لك انه التدخين هو آفة من آفات العصر، وصرعونا دعايات وشعارات وحملات بتحكي عن مشاكله واضراره وبلاويه وعن المواد الموجودة فيه ايضا. ولكن هل هو فعلا لهالدرجة سيء، ولا هو ممكن يكون ألطف من هيك والاطباء مكبرين الموضوع؟ لتعرف اكثر تابع معي. السؤال اللي دايما بيراودني، ما رأي الدين بالتدخين يا مولانا؟ السيجارة طاهرة والحشيش طاهر والافيون طاهر وهيفضل طول عمره طاهر. يمه المطهر 7 مرات 7 مرات. يا جماعة التدخين مو لهالدرجة سيء يعني. وشو يعني إذا أثبتت الدراسات أنه أكثر من 7 مليون بني آدم بيموتوا سنويا بسبب التدخين؟ أمراض القلب بتقتل أكثر. أنا معك إنه أغلب الناس اللي بيموتوا بأمراض القلب هن من الأصل مدخنين، بس عادي هاي كلها شكليات وأشياء ما بتهمني هاي أنا أساسا. وبعدين بيجي بيقول لك أكثر من 95% من اللي بيموتوا بسبب سرطان الرئة هن أساسا مدخنين، يعني على الأقل مو 100%. خلونا ننظر إلى نصف الكأس الممتلئ. خربتولي الحكمة. مين فيكم اللي شرب القهوة؟ مين فيكو يا كلاب اللي كان الجبنة؟ وبيضلوا صارعينك اعلاميا على انه بيحوي على مواد سامه وخطيره، على اعتبار انه السيارات والطيارات بتطالع عبق الزهور ورحيق السبانخ. وشو يعني اذا فيه زرنيخ وقطران وامونيا وكادميوم وفينول ونيكوتين وبولونيوم اول اكسيد الكربون واسيتون وسيانيد الهيدروجين؟ هذول كلهم عادي تلاقيهم باي مقبره مواد كيماويه يمنع الاقتراب منها. بس فورمالدهايد، عم يقول لك فورمالدهايد ده مليان خامس بوتاسيوم فاسيوم. ليه بس يا فندم؟ ان شاء الله خير. بقول لك خامس بوتاسيوم فاسيوم وانا بقول لك ثالث ولا رابع. طب يعني هلا شو؟ ما في طريقة بالمحصلة يكون فيها الدخان جيد نسبيا إلى حد ما وما بضر إلى هاي الدرجة أو ما مؤذي بهاي الطريقة؟ لا. لو انك سألت اي مدخن شو اكتر شيء نفسك فيه، رح يقول لك ببساطة الاقلاع عن التدخين. ورغم هيك ما ببطل سنويا غير 2% فقط، وللأسف هذا رقم جدا بائس وقليل. وهذا مو لانه ترك الدخان صعب ومستحيل ابدا، بس لقناعتين متمركزات بدماغ اي مدخن. اولا اعتقادك بانك اضعف من انك تقدر تتركه، برغم من انه الصعوبة بتكمن باول 3 ايام فقط، خصوصا اذا تركت الدخان مرة واحدة، واللي اثبت دراسات انه هو افضل بكتير من انك تترك بالتدريج. باول 3 ايام تظهر اعراض انسحاب النيكوتين من الجسم. انت جربتها مرارا على الاقل برمضان خلال الصيام، انا معك هي صعبة وبدها ارادة قوية، ولكن شعور انسحاب النيكوتين من الجسم ما لهالدرجة كارثي. ثانيا القصة المنتشرة بين المدخنين انهم بيعرفوا واحد عاش 1243 سنة وكان بيدخن وبيحشش وبيضرب بانجو، وبالاخير مات بسيارة ضربته على الطريق السريع محملة خرفان. يعني باختصار التمسك بوهم انه الدخان عادي وممكن ما يقتلني. يعني شعبنا العربي اتقي الورع، شو بدي اقول لك، بيهبط عليه الايمان والدين لما بده يستغله لصالحه، وغالبا غلط. يعني بيقول لك مثلا لك يا سيدي الاعمار بيد الله، انت بدك تخالف مشيئته، انت ضمنان تعيش لبكره. يعني تقى، ورع، ايمان، غنى، شرف، نزاهة، إخلاص، محبة، تفاني، عفاف، لك بكله. التحدي لأنك تعرف تترك التدخين أولا أنه يكون نابع من جواك، وأنك تآمن بنفسك وبقدرتك على أنك تعيش من غيره. أضف عليها أنك تحاول أنك ما تدخن بأول نص ساعة أول ما تصحى من النوم. إذا عرفت تحققها فأنت قطعت 70% من طريق الإقلاع عن التدخين. يا إلهي لو تزبط.
ثانيا انك تدرك حقيقة انه التدخين ما بيزيد التركيز ولا بيكسر الملل ولا بيعطيك سعادة، كل هاي مجرد احاسيس كاذبة بيعطيك اياها التدخين. ثالثا انك تترك الشلة والاماكن نفسها اللي بيجي على بالك تدخن فيها، القهوة مثلا، لانه هن اكبر سبب بانك ترجع للدخان والشيشة. السلام عم بخ، الحجرين من غيرك ولا يسووا. رابعا أن تدرك مخاطره وليس تعرفها فقط. الإدراك يعني الفهم الحقيقي للموضوع. فمثلا أمراض القلب والضغط وتصلب الشرايين وسرطان الحنجرة والرئة واللسان وتأثيره على الجهاز العصبي وحرمان الدماغ من كمية كبيرة من الأكسجين، هذا غير أمراض الجهاز الهضمي مثل القرحة المعدية وابراهيم وبيومي وبلبل وباهر ومحسن. لوضح لك ببساطة كيف السرطان بينشأ على مستوى الخلية. الخلية بتكون بحالة طبيعية لحد ما يجيها مؤثر اللي هو الدخان، بيصير فيها شيء اسمه ميوتيشن اللي هو انها بتتحول للحالة اللي بتحمي حالها فيها، فانت بتضل تدخن وهي بتتحمل لحد ما يجي لحظة ما تقدر تتحمل فيها اكثر، فبتحكي لك الخلية طلقني، لو مش عاجبك طلقني، وبتنتقل للوضع الاكثر امان بالنسبة لها واللي بيخليها تقدر تتكاثر بشكل سريع وجنوني، واللي هو الحالة السرطانية. لانه من صفات الخلايا السرطانية انها بتتكاثر بشكل سريع وبتكون قوية كفاية وبتسحب كل المغذيات من الجسم وبتنتشر بسائر العضو وقريبا بكامل الجسم. الأمان بالنسبة لهي الخلية إنها تنتقل من وضعية الدفاع لوضعية الهجوم، فلهيك بتسبب لك سرطان، وهون بداية النهاية. طبعا تخيل معي كم خلية موجودة بالرئة، ملايين، خلية واحدة منهم فقط انها تقرر ما تتحمل اكثر رح تسبب لك سرطان الرئة اللي اساسا ما بيبين او ما بتظهر اعراضه الا بعد مراحل متقدمة جدا. خامسا ممكن تستشير اي دكتور او صيدلي ليساعدوك بالحلول الدوائية المتوفرة للاقلاع عن التدخين. فمثلا دواء تشامبكس اثبت فعالية مبهرة للاقلاع عن التدخين، بس ما يصير فيكم مثل أستاذي بالمدرسة استخدم علكة النيكوتين لحتى يقلع عن التدخين. أي نعم، أقلع عن التدخين بس أدمن على علكة النيكوتين. بيجي واحد من أصحابي ببشرني وبيقول لي أبو زوز أنا تركت الدخان. كويس مبروك، يعني خطوة إيجابية بحياتك، الله يقويك يا رب، بس صرت شيش. شوف، لا يسعني في هذا الصدد إلا أن أقول حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وبالنهاية شو؟ حاسس انه لسه ما اقنعتك انك تترك الدخان؟ وحاسس انه الموضوع لسه بده اعادة تفكير؟ وكل اللي حكوا قبلي ما اثروا فيك؟ ارجوك شوف لي حاجه تعطني قبل ما اروح. مخرج ارجع اعطيني موسيقى حزينة. تمام، اعطيني ابيض واسود. ممتاز. انت متخيل شعور اللي حواليك؟ الناس اللي بتحبك قديش رح توجعها؟ هل احبائك واصحابك بيستحقوا منك كل هاد؟ انت متخيل نفسك لما يصير معك جلطة وتركب شبكات وتاخد مليون دواء؟ ومن ناحية تانية وجع السرطان ووجع الكيماوي ووجع حرق الكيماوي للسرطان، وأملك بيكون ما بعرف كم نسبته بس صدقني مو عالي، خصوصا انه سرطان الرئة بيطلع وبينتشر على الدماغ. إنه لمن البؤس يا صديقي أن تودع هذا العالم، وآخر شيء حسيت فيه هو أسوأ شعورين عرفتهم البشرية، ألا وهما الحسرة والندم. يومك الأخير جاي لا محالة، ولكن في فرق كبير بين وداع ووداع. وبالنهاية تبقوا دايما بخير. تعبنا كثير اليوم يا شباب، الله يعطيكم العافية. مخرج صباح الفل، اضرب دي. لك مسيك من ايدي، مسيك يا رجل. انت بتسمع لي لك شو بضر وما بضر؟ هذا اسم لك كله هذا حكي فاضي. لك ما تصدق هدول بيطلعوا على اليوتيوب على فكرة 3/4 كذابين. واحدهم بيلبس لك مليون ابيض تمام، وبيحط لك نظارات وبيحط لي وراه مناظر طبيعية، وبعدين بيقول لك التدخين بضر وما بضر. لك حاجة حكي فاضي يا رجل، كلهم ملعبين. وين القداح؟